السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الكرام، تحياتي للجميع، اللهم بارك وزيد في ذلك. تبارك الله، كاينه واحد السلعة للبيع، السي عبد الرحيم، اللهم بارك. السيد منخرط الجمعية الوطنية لمربي الاغنام والماعز ANOC، ولكن هادو ما مرشوميش. اللي عجباتو شي حاجة غنخليو النمرة ديال التليفون ديال الاخ عبد الرحيم ويتواصل معاه. تبارك الله، كاين المليح، كاينين خرفان مليح تبارك الله. كاين واحد جوج فيهم حبوبه، حبوب معليش، الانسان راه تيداوى، والله يدير الخير ويجيب التيسير. اللهم بارك. سلعه تبارك الله، سلعه ديال تادله. كاين واحد الواحد عنده رجليه دايرة يبغى يخدم به ولا، تبارك الله، هو شي حاجة تبارك الرحمن. السلعة ديال تادله تبارك الله مليحه، كاملين سنان الحليب، واحد تقريبا ولا جوج هما اللي مكسرين. اللهم بارك وزيد في ذلك. المليح تبارك الله، الفريخ هذا تبارك الرحمن، اللهم بارك. نضربهم شوية دورو تبارك الله. وكاينين واحد جوج فحوله راه حنا غادي نشروهم تا هما للبيع، مرشومين deuxième مع الاشاره. السيد مازال ما دخلش للعباط، اقصى مرتبه يترسموا فيها الحوالي هي deuxième. اللهم بارك وزيد في ذلك. شي حاجة تبارك الرحمن، المليح. السلعة ديال تادلا راه باقي كثير تبارك الله. بالنسبة اللي بغى يوجد العيد ولا اللي عنده شي غنم بغى يطلع فيها بشي فحيل، راه اتصل بالسيد والله ينفع شي من شي. اللهم بارك. سلعه مقصبه تبارك الله، السلعة ديال تادلا. ولكن السبت ان شاء الله راه خادم بقوه. كان شي حاجة ديال l'ANOC تباعت وباقي الخير ان شاء الله للامام. اللهم بارك. هانتوما الاخوان، اللي عجباتو شي حاجة راه يتصل بالسيد، راه يصور ليه ولا تواصل معاه ولا يجي عنده المكان، راه تادلا. دابا التليفون سهل المأمورية، اللي بغى يبيع شي حاجة، اللي بغى يشري شي حاجة ولا يبيع، راه تقدر تفاهم معاه، ترسل ليه فلوس، يصيفط لك الحولي في الكارطه حتى البلاصة اللي انت فيها، بلا ما تحمل العناء ديال انك تسافر تضرب تماره. فر اللهم بارك، اللهم بارك. كاين واحد الحرارة تبارك الله، تبارك الله. حولي هذا حولي مليح تبارك الله، اللي للاسف عنده واحد الرجل بغا الدور، والله يسخر. سيو سي سي، تبارك الله. سلعه للعيد، راه تجي شي حاجة اللي يا سلام للعيد، شي حاجة تبارك الله ما شاء الله. والله يسخر ويجيب التيسير، الله ينفع.